قال لهم واش المغرب فيه شي قاعدة امريكيه؟ في قاعدة وحده خايبة ما كيدخلش السوق. والله الا بصح ما كيدخل. هذا هو القاعدة اللي كاينه في المغرب، صافي. شي قاعدة واحدة اخرى امريكية ولا جنوب ما كاينش، داكشي والو، zéro. ما كيدخل السوق راسو صافي. هادو كيفاش كيعمروا المازوت وهادو دبادة. بقيتو تضحكوا على الجزائريين، ما شفتوش تونس عندهم طيارة فيها الاسهال. والله الا بصح شتك شي خارج من اللور تما نيكوتين. شنو داكشي؟ شنو داكشي الفراجه اللي وليت كندير في الجزيرة هاد اليومين الاخرى؟ بصح الاخوان القضية غدا وكتحماض. اش هادشي هذا طاري الاخوان؟ وراه vraiment هنا كتشوف التلفازه ما عرفتش داكشي تما، ترى القضية غدا وكتحماض. كل ما كتحماض القضية كل ما كتقسم الجزيرة التلفازه على 6 على 7 على 8. ما الله يحضر السلامة وصافي، الله يحضر السلامه. هادشي هذا لا يبشر بالخير، لا يبشر هذا الشيء بالخير. ليبيا عندهم طيارة مازال ما مختناش. اش داكشي عندهم في القدام تما؟ باقي الجلدة تما، خصكم يديروا له ديك اللعبة ديال شو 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 واحد الصرخ شو واحد الصرخ باك مشات اختنا وليدي. تم قصف العدو بنجاح، الله يسمعنا اخبار الخير. كدوز بيتو سبيريت من حداهم كتبدا تسب الشلحه، يشدها الرادار تاع l'autoroute. وحق رب الاخوان الا بزاف تاع الطيارة هذه جزائريه، والله الا تحفة تحفة، راه سميتو الاسطورة، والله حتى اسطورة وبزاف وحق الرب.